السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنعمل مع بعض خلطة جبارة لتنظيف دهون البوتاجاز والحوائط بتاعة المطبخ والحمام. عندنا معلقة ملح ليمون، معلقتين من البوتاص، فنجان من البريل أو الصابون السائل، وفنجان من الكلور، وكوباية من مية سلق الليمون. هنحتاج بولة كبيرة علشان نقلب فيها كل المكونات. هننزل أول حاجة بالملح اهي، معلقة كبيرة من ملح الليمون، وعلى طول هحط عليها مية سلق الليمون وهدوب فيها الملح. طبعا المية بتاعت سلق الليمون دي انا كنت سلقة ليمون علشان اخلله، فما رميتش المية بتاعته، خليتها بستغلها في حاجات، والنهاردة هنعملها في الوصفة بتاعتنا. كده الملح بدأ يدوب، هنزل عليه بمعلقتين البوتاص وهقلب كويس جدا. طبعا البوتاص حامي، فدلوقتي انا عندي الطبق بدأ يسخن، عشان كده في المرحلة دي يفضل انك تلبسي جلافزات علشان ايديكي ما تتأثرش، بس انا صراحة ما بعرفش اشتغل بيه فعشان كده ما لبستوش. هقلب كويس قوي لحد لما البوتاص يدوب خالص زي ما انت شايفة كده، وبعدين هنزل بالفنجان الصابون السائل وهقلب برضو كويس قوي قوي. المكونات سخنت معايا جدا كأنها مرفوعة على النار، بس ما تقلقيش، مفيش تفاعل ولا حاجة هتطير ولا تفرقع معاكي خالص. وتقلبي برضو كده، استمري في التقليب اهو كده. الملح والبوتاص داب خالص في مية مسلق الليمون والبريل، او يعني الصابون السائل اي نوع عندك. دلوقتي هنزل بالفنجان الكلور ومع التقليب المستمر، وما تخافيش ولا هيطرطش ولا يفور ولا اي حاجة زي ما الناس بتقول، ولا عمل اي حاجة اهو قدامك. انا بقلب مفيش اي حاجة. اتأكد ان كل حاجة دابت اهي وتجانست مع بعضها، وكده الخلطة دي هي جاهزة على الاستخدام. بس كده طبعا هي مركزة جدا، فخوفا على الاسطح لحسن تتأذي من الخلطة دي لانها قوية جدا يعني جدا جدا، فانا هخففها بكمية من المية. دول انا هحط عليهم حوالي لتر الا ربع مية عادية من الحنفية، يعني من لتر الا ربع للتر، مش اكتر من كده. هبتدي بقى انزل عليه المية اهو، ومع التقليب برضو. طبعا دلوقتي البوتاص هادي، ما بقاش سخن ولا حاجة علشان اقدر استخدمه على طول. كده حطيت المية، هجهز بقى ايه، عندي بخاخة او عندي ازازة فاضية هعبي فيها الخليط ده عشان استخدمه. الكمية اللي حطيناها لتر الا ربع، لتر الا ربع من المية، مية عادية من الحنفية. طبعا دي كمية كويسة جدا، ممكن تستخدميها على كذا مرة. هعبيها بقى في ازازة، ولو في بخاخة يكون افضل. اهو عبيتها في ازازة بيبسي فاضية عندي، عبيتها فيها. بس شايفين الكمية طلعت قد ايه، وجبت الغطا بتاعها وخرمته كده عشان اخد منه الكمية اللي انا عايزاها، ما تدلدقش مني كتير اهي بالمنظر ده. وقفلتها وهبتدي على طول دلوقتي استخدمها واوريكم قوتها على الدهون عاملة ازاي. انا عندي هنا دي الماسورة بتاعة الغاز اللي متوصلة في البوتاجاز، وانا كنت سايباها بقالها فترة ما عملتهاش، والحيطة كمان وراها اهي مغرقانة بقع زيوت بقى ودهون من الطبيخ وكده. هرش عليها كمية صغيرة من الخليط بتاعنا ده، ونشوف مع بعض ايه اللي هيحصل. بصوا النقط اللي نازلة بدأ يسحب الدهون وينزل بيها، شايفين؟ يا رب يكون باين عندكم في الفيديو. بفوطة المطبخ بقى او بحتة عادية خالص هبتدي امسح. شايفين بدأ يطلع ازاي؟ والحيطة كمان هتشوفوها دلوقتي هتبقى زي الفل. شايفين احنا يعني ما حطيناهاش دقيقة، مفيش دقيقة. شايفين بيطلع معايا ازاي؟ بصوا النتيجة مش ممكن، والله سحر. انا حطيت كمان نقطتين تلاتة كده من السائل ده على الماسورة وعلى الحيطة، وبرضو بمسح بالفوطة
او بحتة القماش، ولا سلكة بقى ولا دعك ولا حتى ليفة، حتى بحتة القماش وجربي وهتدعيلي. بالسحر اللي احنا عملناه النهاردة ده فظيع. تخيلي بقى ممكن نعمل بيه ايه. ممكن ننضف البوتاجاز، ممكن نعمل بيه الشفاط، وهوريكم بالفعل دلوقتي قوته على دهون الشفاط هيعمل فيه ايه. ده البطل بتاعنا النهاردة، الخلطة الجميلة ديت والله سحرية، سحر وما كلفتش حاجة. وادي على الشفاط انا رشيت شوية وسبتهم، بصوا بدأت النقط تنزل بالوساخ. وعلى المروحة بصوا، شايفين طبعا كان بقاله فترة ما عملتوش، كنت تعبانة وكنت سايباه، والنهاردة بقى قلت لازم اجرب عليه الخلطة دي. شايفين حطيت عليه كام نقطة وبايديا اهو معاكم، والله ولا فوطة ولا سلكة ولا دعك ولا تعب خالص. وادي الشفاط رجع تاني جديد، والمروحة اشطفها اهي قدامكم، كان عليها كمية دهون فظيعة، رجعت تاني جديدة كأني لسه جايباها. جربيه بقى وهتدعيلي. حطيه على البوتاجاز، حطيه على حوائط المطبخ او الحمام، في التواليت حلو قوي، حوالين القعدة في الارض، على الحنفيات طبقة الكلس اللي بتتكون. وادي الشفاط بعد ما شغلته. شكرا وباي باي.